Bonjour, bonjour à toutes et à tous. صباح الخير عليكم. تحية إليكم صباح هذا le dimanche. Bon dimanche à toutes et à tous. Je suis fier d'être Chaoui, d'être Kabyle, d'être Mozabite, d'être un berbère. Et même الناس اللي عيطولنا بربر واش تحبوا؟ احنا في بلادنا ورانا دي بربر، ما كاينش مشكل. جيناكم انتم لبلادكم باش نقول لكم رانا دي بربر؟ نو، نو سوم شينو كيما يقول واحد، انتم اللي خليتونا نهضروا الهضره هذه. Alors, pour ce matin, Inch'Allah, pour le bonjour de la matinée, tout de suite, on va dire bonjour à nos amis, les معنا connectés هذا الصباح هذا dimanche. Bon dimanche, tout d'abord, عندكم على بالكم باللي dimanche en Algérie, c'est un jour de travail, hein, donc c'est pas le cas de nos amis tunisiens que je salue, nos amis marocains aussi, اليوم راهم في عطلة. Bon dimanche à nos amis marocains et tunisiens. Dans l'ensemble du monde, c'est le week-end, c'est le dimanche. حنا اللغل لا يجوز، قال لك لا يجوز. واش تحبوا؟ حنا ملي نفطروا وحنا يجوز لا يجوز، يجوز لا يجوز. Allez, on commence. الناس اللي معانا، ناس خنشلة، صباح الخير عليكم. ناس عنبة، لا سلطات ولاية عنبة، صباح الخير عليكم الناس العقل. Allez, كونستانتين، سي اتش يو تاع قسنطينة، صباح الخير عليكم. بسكرة، الناس الولاية، صباح الخير. لي ماروك، كسوا كازابلانكا، مراكش ولا في فرنسا، صباح الخير عليكم. ناس باريس ما نساوكمش، ناس مارسيل. Bonjour à toutes et à tous. Alors aussi, on n'oublie pas aussi la chimiste. Bonjour, صباح هذا ما كاينش كونيكتي. Alors هادو هما الناس اللي معنا. ابخي نرجعوا لهم اذا كاش ما كان الناس معنا. Pour la météo de ce matin, il y aura de la pluie dans certaines régions, surtout les régions d'Est. Le temps est pratiquement clément, donc il y aura à Tizi Ouzou 21 degrés في بلاد الرجال، بلاد الزواف. وانا ثاني انا هو الاول اللي شوي لو غران زواف زوافي. اذا القبائل الزواف انا هو الشيف تاعهم، انا هو الزوافي. الوغ الناس اللي حرت البلاد يعني واش تشوفوا؟ يعني الناس اللي حرت البلاد، انتم قولوا لنا رحم والديكم، الناس اللي مازالوا تهضروا على بريمي نوفمبر وبن باديس وجو سي با كوا وين جيها الثوره؟ شكون اللي بدات الثوره؟ يا قولوا لنا تراه يا ناس. يمكن هما ناس قبل كيما قال واحد والله ما على بال، ما حتى واش اذا راهي كاينه ريفوليسيون ولا كاينه منه ولا منا. صبحوا دركا القبائل والشاويه والناس اللي كيما قال واحد حاربوا جابوا الاستقلال، جيتوا نتوما دركا قال يا اخي. الوغ باسون. خنشلا 20 degrés, Alger 22, Constantine 18 et Oran 19. عندنا le soleil est apparu, hein, donc il a brillé le soleil. Alors, كيما شفتوا à 8h c'était 9 degrés, ça sera à midi 25 degrés, 24 degrés à 20h et à 23h ça sera 18 degrés. Alors, pour les infos de ce matin, Erdogan menace la France et évoque l'Algérie. C'est normal, هذا جماعة الإسلاميين راكم تشوفوا كي يحكموا بلاد راكم تشوفوا يوصلوها. لا تركي كانت l'une des meilleurs pays باش نفهموا مليح. لا تركي اليوم راهي في يد الاسلاميست، وهذا اردوغان هذا ماشي يعني فريمون اسلاميست، راه يحب الدين ومنا هذا دار الدين باش يوصل برك. مي اليوم راح يوصل كيف اسمه لا تركي للمشاكل الكبار. اليوم هاو يمناصي في فرنسا كيما قال واحد، غادي بينه وبين فرنسا حنا خاطين كيما قال واحد، بصح تاع شاو قال لها يقول لفرنسا انتم راكم درتوا مجازر وانتم الترك كي جيتوا عندنا وين جيتوا؟ جيتوا نوار وجيتوا هيا خلينا ترونكيل يا سي اردوغان، ما عاد جبدنا حنا في المشاكل تاعك. Monsieur Bouchachi répond au chef de l'État sur le projet de la révision de la Constitution. الرئيس بعث كيما الناس الكل، بعث حتى البوشاشي بعث له باش يشوف لا كونستيتيسيون. يرد له بوشاشي قال له انايا جو ريجيت لا ديمارش هذه دون لا فورم، دونك فوالا elle donne plusieurs pouvoirs il parle de la démarche au chef de l'État qui redevient empereur, selon les mots, le vocabulaire de M. Bouchachi. Alors, les auteurs, M. Bouchachi, on ajoute que les auteurs de la réforme de la Constitution
ont suivi les désiderata du président et du régime, c'est-à-dire يسمعوا واش قال لهم الرئيس داروا ignorant يعني خلاو لا كلاس بوليتيك et la volonté du peuple. bon انا ثاني والله لو بوبل كي نشوفهم يمانيفيستي والله ماني فاهم واش حابين. حتى هذو يتنحاو كاع، ما عاد يتنحاو كاع، شكون يجيو؟ نتوما شكون هما نتوما؟ واش راح ديروا اذا غير البروجي نتاعكم هو واش يقولوا الدوله اللي تحلموا بها الاجراميه، غير خليو هذو يقعدوا يبقاو خير سي ميو. تعديل الدستور امام تحدي حشود الشعب. والله يا حشود الشعب هذا والله ما يجيب حاجه، ما يجيب غير الخراب فرات، والله ما يجيب والو. arrestation d'un imam et de plusieurs individus à Bjaya. Alger et خراطه. وي سي نورمال الناس يخرجوا كيما قال واحد يحسبوا هذه لا مانيفيستاسيون ولا الحراك هذا هز بالاعلام برك ولا هز منها وخرج. كاينه الدوله يا ناس احترموا شويه القوانين كيما راكم تحترموها في فرنسا. في فرنسا قبل ما يروحوا يديروا مانيفيستاسيون لي الجيريان يروحوا يحطوا اون دوموند ساعه، يحطوا اون دوموند ويستناو يحطوها تقريبا وقيله 10 جور ولا سيمان قبل باش يلوغوا اون ريبونس. اسكو والاخرين يشوفوا لي زوتوريتي يشوفوا اذا هاد لا مانيفيستاسيون هذه ما فيهاش مشاكل يوتوريزيوهم ويعطيهم الساعه. قال فوالا هاي على قداش هاي على قداش. والاخرين يمدوا ثاني كيف الناس اللي سنيو قال حنا نمشيو على الطريق الفلانيه والطريق الفلانيه. غدوه تصرى مشكله هما الناس هذو يسلكوا. حنا عندنا نو اللي خارج من دارو هز علام تحيه ويجي خارج يدير مانيفيستاسيون ولا ويجي في وسطه واحد يكسر ومن بعد قال الدوله ما خدمتش خدمتها. دونك الامام هذا اللي داوى نكون انا سي لوي اللي عيط الناس قال لهم روحوا تصليوا لبرا. هذا الامام هذا نتبعوا كيما قال واحد بوغ اتروبمون ايليغال انسيتاسيون ديزوردر وروح. الوغ اسرائيل فو اورغانيزي دي فول فيغ لو ماروك. راكم جايين شفتوا من مصر الاردن كيف اسمه كيف اسمه هذا الناس اللي كيما قال واحد الناس اللي ولاو داروا الراسون تاعهم مع اسرائيل. البلدان العربيه كل جايه وجاي السودان وجاي البحرين وجاي كل شو عليها. واش قلت لكم راه ما يبقاش دوله اللي ما تعرفش في اسرائيل. فريمون يعني يستعرفوا بهم باسكو راهم هما اللي بغاو ولا ذراع عليهم يستعرفوا بهم. وهنا نفتح قوس برك واحد السيد نعت الجنود نتاعنا الميليتير نتاعنا المساكن اللي كنحييهم الرجال اللي قاعدين يعيشوا في الفرونتيير وفي الوطن نعتهم يدربوا وقال لهم بابا ميتيرو تيران. يا ولدي رانا احنا فخورين بالجيش نتاعنا وبالشرطه بصح اسمح لي يا اخي انا وياك نهضروا مع بعضنا كالجيريان. يا ما عادش نجموا هذا الشيء هذا يا خويا. احنا بالنسبه للبي بي متقدمين احنا ديسكوت. هذوك تشوفوهم يطيروا هذوك راهم بالنسبه موش يعني غالبيننا باسكو يعني هما يعني كما قال واحد رجال خير منا ولا نو. فو تفهموا يا اخينا لازم تفهم لا تكنولوجيا لا افونسي. فهمت اليوم ما عادش حرب تاع السيف ونتاع لا فلاش ونتاع مدفع هذاك ونتاع الطياره تطير وتروح تبومباردي وراحت هذيك سي فيني. اليوم سي لا غير نيكليير يا اخينا باش نتفاهموا مليح. طياره ما تطير من عندك يا اخينا باش نتفاهموا مليح. علاه ضربوا العراق الطيارات تاع العراق طاروا اي بورتون سيتي لي ميور افياتور بارمي دو موند نتاع صدام حسين. يا اخي شفتوا كيف الطيارات 12 برك ولا 10 اللي هربوا راحوا لليران الباقي الكل فزدوهم في سور لا طارماك ما نجموش حتى يطيروا. علاه باسكو لا تكنولوجي دوكا لا غير. انت واش نقول لك حاجه برك على بالك باللي حنا عندنا لي ساتيليت حنايا. حتى لي ساتيليت اللي درناهم حنا مع فرنسا ولا درناهم منا راهم هما اللي كومونديو فيهم. حنا ما نجموش نشوفوا والو. هما اللي يحبوا يعطونا واش نشوفوا كي شغل كذا في التلفزيون ومنا هما يحبوا يعدوا لك حاجه تشوفها انت الحاجه ما تحبش تشوفها انت ما يعديوها لكش. الوغ هما راهم قاعدين يتفرجوا فينا داروا لي ساتيليت داروا كلشي راهم قاعدين يتفرجوا فينا. وغدوه على بالهم بالسلاح اللي عندك على بالهم بالطياره نتاعك وين هي على بالهم بالكازار نتاعك وينهم. ما كان لا يجيوك من بعيد خلاص من بعيد يفلقوك من بعيد. واش نطيروا حنا حتى حنا ما عادش نجمو نتقابلوا معاهم خلاص بالك يبعثوا لنا دي روبو نتقابلوا مع لي روبو اذا نجمنا لي روبو. Bon, je ne m'interroge عليكم. Alors, Mali, la junte propose une période de transition de 2 mois. Bon, معليش نورمالمون نو نورمالمون المالي كان فيه مشكل لازم يرجعوا الرئيس اللي تنحاوه باش ما يوليوش اشاك فوا كل كابورال يجي ينحي ولا سجل ينحي رئيس. نو لازم يرجع.
هذه بون نختموا بمور تراجيك دون فام مسكينه البارح في خنشله، كما حكيت لكم البارح في لاباج فيسبوك. مراه مسكينه طاحت من فوق، من اعلى، ما نعرف يقولوا الكاتريم ايطاج، مي توفات ربي يرحمها. اخرين هضروا نهار على الاول قالوا بلي سيتان سويسيد، مي ما دابري التحريات ومنها ما نظنش كان يكون سويسيد. علاش؟ باسكو بحد المراه كي طاحت كان مع عندها درا، والدرا هذاك تقطع. الشغل بيكزومبل بوتيتر حبت تهبط بالدرا هذاك وتقطع لها في النص، يبان ليا. دونك لونكيت ديتيرمينرا هذا لاكسيدون هذه تراجيك تاع المراه هذه مسكينه 40 سنه في عمرها، الله يرحمها وتعازينا لاهلها. لونكيت ان شاء الله نتاع الشرطه لا ديتيرميني لي سيركونستونس اكزاكت نتاع الامور تاع المراه هذه. كما قلت لكم يا ناس، حنا النساء نتاعنا محقورين، النساء نتاعنا مازالوا يحسبوا فيهم كي واحد يتزوج بوحده يحسب شراها. هذه غلطه، ولازمها الدوله ولازم المجتمع يشوف بلي هذا الشيء هذا لازم يبعد عليه. المراه يا اخينا راهي كيما انت، راهي هي ليبر كيما انت. تحب تقعد معاك تقعد، ما تحبش تقعد معاك ما تسالهاش باش نتفاهموا. ما تجوش دير لها لي نونو تقول لها تقعدي معايا، ولا كي سنيت العقد هذاك راك صاير راك شريكها. هي غلطه هذه، مازال المجتمع نتاعنا ما فهمهاش. لازم يفهم المجتمع نتاعنا بلي المراه راهي ليبر، وكي تقول نون سي نون. ما تجيش انت تحكم عليها ولا قال لنا قال الله ولا قال الرسول ولا شريعه ولا ما عرف واش. خليكم من الهضره هذه الزايده. المراه راهي ليبر كيما انت كيما هي. اليوم جات باش دير معاك ان فويي، ما تفاهمتوش تروح، الله يسهل. هي تروح في جهه وانت تروح في جهه، هذا ما تفاهمتوش باش نفهموا. ما عندكش حق تضربها ولا تقتلها ولا كيما قال واحد تحكمها بالذراع معاك. خليكم من العقليات هذه المحجره، هذه عقليه تاع الناس المتحجره هذه اللي مازالوا يهضروا بالهضرات هذه، وحنا والشرع قال وما نعرف واش وما نعرف واش ومنا وتحكموا في المراه. روحوا شوفوا عندك اللي تعيطوا لهم انتم الكفار اذا تشوفوا كيفاش دقيق الشعر نتاع المراه تخفت عليك. ديجا لي الجيريان محكوم عليهم ب 10 سنين و 12 سنه في فرنسا، روحوا منعوهم انتم. بون سيغ سو ما نقول لكم والو، نقول لكم غير تهلاو في رواحكم. ان شاء الله بوتيتر من بعد نرجعوا سور كاش ما كان دي زانفورماسيون ولا كاش حاجه يورجونت من بعد نعاودوا نتكلموا عليها. بور لانستون نقول لكم جو في بارطاجي مون كافي افيك فو، صحه قهوتكم. من بعد نرجعوا ان شاء الله نتكلموا مع بعضنا في اون اوتر فيديو ان شاء الله. ونقول لكم بور لانستون قيم ديال هنا.